بالنسبة للزيارة ديالي للمعرض، هذه الزيارة الثانية اللي على التوالي. الحمد لله كاين الاقبال، والمنتوجات اللي كاينه معروضة هنايا تبارك الله، كاين وفرة ديال المنتوجات، بالاخص في تربيه المواشي اللي احنا فيها دابا، قطب تربيه المواشي اللي هو تبارك الله يعني كاين واحد انتاج غزير وكاين واحد التحسين ديال السلاله، وكنشوفوا بانه يعني المربين ديال الماشية يعني والماعز وكاع المواشي يعني قايمين بمجهودات جبارة باش يحسنوا من السلالة وباش يزيدوا الانتاج ويزيدوا يعني التحسين ديال هاد السلالات، والله يجازيهم بخير. بالنسبة للمعرض يعني تبارك الله، يعني ما يكفاش فيه واحد، يعني خصك مده كبيرة باش تقدر تمعن وتشوف كاع الاشياء اللي هي كاينه والاقطاب كاملين. وكنتمناو ان بحال هذا المعرض يعني يبقى يتكرر ديما، ولما لا يكون واحد المعارض في مناطق اخرى ثاني اللي ما حاضياش بواحد الاهتمام حتى هي تحظى بالاهتمام. جينا من فاس باش نشوفوا هذا المهرجان ديال هذا المعرض ديال المكناس ديال الفلاحه، وبصراحة داك الشيء زوين المتناول، وشفنا اكبر اغنام في المغرب وخارج المغرب. داك الشيء زوين في الصراحه، وتنصح كل شيء يجي يشوف المعرض. السلام عليكم، رضوان من اقليم الشياظمة عماله الصويره. ثاني مرة كنجي لهذا المهرجان هذا، وعجبني العام اللي فات كنت فيه، والحمد لله هذا العام ثاني طوروا فيه حويجات اخرين وعجبني، وهذا الشيء بغينا هذا الشيء ان شاء الله يجتهد ويزيد ان شاء الله يزيد. كيعجبنا كل شيء، كنجيو على حسب الالات ديال الفلاحه، على حسب هادشي ديال البهايم، يعني كل شيء فيه الصراحة زوين، وبغينا ان شاء الله يزيد يجتهد ويزيد يبين شي حاجة ما اكثر ان شاء الله.